قصة اليوم عن بنت تعرفت على شاب أونلاين وصار بينهم قصة حب، بس نهاية هالقصة كانت عجيبة. السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. بطلة قصة اليوم هي بنت اسمها لوكيشيا جونسون، من مواليد عام 1995، وهي أم منفصلة وعندها 3 أطفال صغار. بعام 2017 لما كان عمرها 22 سنة كانت لوكيشيا عايشة هي وأطفالها ال3 وأمها بمدينة كينويك بولاية واشنطن. بنت لوكيشيا الكبيرة اسمها رينيزمي وعمرها 3 سنين، وبنتها الثانية اسمها كورميا وعمرها 1.5 سنة. أما ابنها الصغير فاسمه كيان وعمره 5 شهور. بالنسبة لأم منفصلة بهالعمر كانت مسؤولية 3 أطفال صغار مسؤولية كبيرة، بس من حسن حظها أنه كانت أمها تساعدها برعايتهم. كانت لوكيشيا مبسوطة بحياتها مع أمها، بس ما كانت ناوية تعيش كل حياتها معها، وكانت عم تدور على شخص مناسب تكمل حياتها معه هي وأطفالها. وبما أنها كانت شخصية خجولة فكان أنسب مكان تدور على فارس أحلامها فيه هو مواقع التواصل الاجتماعي. بالنسبة لها كان التعارف عن طريق الدردشة الكتابية أسهل بكتير من التعارف عن طريق الكلام أو بشكل شخصي. استخدمت لوكيشيا تطبيق للتعارف ووصلها رسائل من شباب كتير حابين يتعرفوا عليها، بس كان واضح انه كل هالشباب عم يدوروا على علاقات سريعة وعابرة، ومو هذا الشي اللي كانت هي عم تدور عليه. بيوم من الأيام وصلتها رسالة من شخص حابب يتعرف عليها، وكان واضح انه هالشخص جدي وعم يدور على بنت يرتبط فيها، وبنفس الوقت كان لطيف وشخصيته جذابة. لفت هالشخص انتباه لوكيشيا وردت على الرسالة، وضلوا عم يدردشوا مع بعض طول الليل. الشخص اسمه كانوا وعايش بمدينة سبوكين على بعد 225 كيلومتر من بيت لوكيشيا. بالأيام اللي بعد يوم التعارف كانت لوكيشيا تقضي كل وقتها ماسكة الموبايل وعم تدردش هي وكانوا. كان في تفاهم كبير بينه وبينها، وعلى الرغم من أنه علاقتهم كانت بالعالم الافتراضي إلا أنها تطورت بسرعة وتحولت لعلاقة عاطفية. كل هادو بدون ما يلتقوا بشكل شخصي وبدون حتى ما يسمعوا صوت بعض. كانوا يحكوا مع بعض بالساعات، يتناقشوا بمواضيع، يبعث لها صوره، تبعث له صورها هي وولادها، حتى انه عرفها على امه وعرفها كمان على قريبة له اسمها تيريزا. تيريزا كانت بنت خالته لكنوا وكانت صديقته المقربة، وبعد ما عرفها على لوكيشيا صارت صديقتها هي كمان. بعد 3 أسابيع من التعارف الأول بين لوكيشيا وكنوا اقترح عليها انها تيجي على مدينة سبوكين لحتى يتقابلوا بشكل شخصي. لوكيشيا كمان كانت شايفة انه صار الوقت المناسب لانهم يتقابلوا، بس كان في مشكلة صغيرة، انه ما عندها رخصة قيادة سيارة. قالها كنوا مو مشكلة، تيريزا بنت خالتي بتيجي بتاخدك بسيارتها. تحمست لوكيشيا للفكرة لانها كتير كانت حابة انها تلتقي بكنوا وبنفس الوقت بتتعرف على تيريزا. تاريخ 30 سبتمبر عام 2017 اجت تيريزا على مدينة كينويك، وكانت لوكيشيا بانتظارها ومعها ابنها الصغير كيان. لوكيشيا أخذت معها ابنها لأنه لساته صغير وبيبكي بدونها، وكمان مشان يشوفوا كنوا، والبنات خلتهم عند أمها. المسافة بين مدينة كينويك ومدينة سبوكين 225 كيلومتر، يعني حوالي 2 و10 دقايق بالسيارة. وخلال الطريق كانوا لوكيشيا وتيريزا عم يسولفوا ويضحكوا كأنهم بيعرفوا بعض من سنين طويلة. كان المخطط إنه لوكيشيا تقابل كنوا بمطعم، بس لما قربوا يوصلوا وصلت رسالة للوكيشيا من كنوا قالها فيها بدنا نعدل المخطط، بدل المطعم بدنا نروح على ليزر كويست. تحمست لوكيشيا للفكرة، بس كان في مشكلة، إذا راحوا على ليزر كويست وين بدها تخلي ابنها كيان؟ قالها كنوا مو مشكلة، تيريزا بتخليه معها، هي بتحب الأطفال كتير وبتعرف تهتم فيهم. كانت لوكيشيا مترددة لأنها ما بدها تتقل على تيريزا، بس تيريزا قالت لها إنه كانوا اتصل فيني وخبرني ولا تاكلي هم، روحي انتي على الموعد وانبسطي وأنا بهتم بالولد. أخذت تيريزا لوكيشيا لعند ليزر كويست اللي هو مكان الموعد، وقالت لها رح خلي معك مفاتيح السيارة وانتظري هون مشان ما يكون حدا معكم بلحظات اللقاء الأولى وتقدروا تاخدوا راحتكم. الشيء الوحيد اللي كانت عم تفكر فيه لوكيشيا بهاللحظة هو كيف رح تكون لحظة اللقاء الأولى بيناتهم. كان قلبها رح ينط من مكانه بعد شوي من كتر الحماس. أخذت تيريزا الطفل الصغير وبقيت لوكيشيا بالسيارة عم تنتظر كنوا. بس في شي مو محسوب صار، وحماس لوكيشيا تحول لخوف وقلق. شو صار؟ اتأخر كنوا، مرت ساعة وساعتين وما اجى على الموعد، ولوكيشيا قاعدة عم تنتظره.
اتصلت فيه ما رد عليها، بعتت له رسائل كمان ما رد. اتصلت بتيريزا، كمان تيريزا ما ردت عليها. شو القصة؟ شو في؟ ليش ما حدا عم يرد؟ معقول يكون الموضوع خدعة وكيان انخطف؟ توترت لوكيشيا وما عاد عرفت شو لازم تعمل. وبعد ما مروا عدة ساعات وصار الليل اتصلت بأمها وخبرتها شو صار. قالت لها أمها اتصلي بالشرطة بسرعة، شو عم تستني؟ الغريب إنه لوكيشيا ما اتصلت بالشرطة. اللي عملته إنها بعتت رسالة لتيريزا قالت لها فيها إذا ما جبتي لي ابني قبل ما يصير الصبح رح أتصل بالشرطة بلغ عنك، على أساس يعني إذا خاطف الولد رح ترجع لها إياه. بقيت لوكيشيا كل الليل بالسيارة عم تنتظر كنوة أو تيريزا يردوا عليها وما حدا رد. ولما صار الصبح قررت أخيرا إنها تتصل بالشرطة. اتصلت بالشرطة وقالت لهم بدي بلغ عن ابني المختفي. قالوا لها قديش عمر ابنك؟ قالت لهم 5 شهور. خلال المكالمة مع الشرطة ردت تيريزا برسالة على لوكيشيا قالت لها فيها رح جيب لك ابنك هلأ. لما قرأت لوكيشيا الرسالة اعتذرت من الشرطة وقالت لهم خلص المشكلة انحلت ولقيت ابني. ومباشرة اتصلت بتيريزا وسألتها ليش ما كنتي عم تردي علي؟ قالت لها بعتذر منك بس كنت نايمة وهلأ صحيت. قالت لوكيشيا طيب وينه كنوة ابن خالتك؟ ليش ما اجى على الموعد ولا عم يرد؟ قالت لها تيريزا شو بيعرفني؟ كنت مفكرة انكم مع بعض. قالت لها طيب جيبي لي ابني بسرعة، عم انتظرك بنفس المكان اللي تركتيني فيه امبارح. قعدت لوكيشيا تنتظر، وخلال هالوقت وصلتها رسالة من كنوة بيعتذر فيها انه ما قدر يجي على الموعد، والسبب انه الشرطة وقفوا سيارته وهو جاي لعندها واخدوه على الحجز لانه كان متجاوز السرعة المحددة. تفهمت لوكيشيا الموضوع وبعتت له ولا يهمك اهم شيء انك بخير. بعد شوي اجت تيريزا ومعها الطفل الصغير، وارتاحت لوكيشيا اخيرا بعد اصعب ليلة مرت عليها بكل حياتها. ركبت لوكيشيا مع تيريزا بالسيارة ورجعتها على بيتها بمدينة كنويك، واعتبرت كل اللي صار معها مجرد حظ سيء. مشاعر لوكيشيا تجاه كنوة ما تغيرت، واستمرت بالتواصل معه رغم كل اللي صار. مو بس هيك، بمرور الوقت صارت تتعلق فيه أكتر وأكتر. بيوم من الأيام بعد حوالي 1.5 شهر من رحلة لوكيشيا المشؤومة على سبوكن، وصلتها رسالة من أمه لكنوة بتقول فيها ابني كنوة تعرض لحادث سيارة وحالته الصحية سيئة جدا، وهو حاليا بين الحياة والموت، ومتمني انه يشوفك انت واطفالك قبل ما يودع الحياة. يا ريت تجي على المشفى بأسرع وقت ممكن. خافت لوكيشيا، مباشرة بدت تجهز حالها هي واطفالها مشان يروحوا على المشفى لعند كنوة. قالت لها امها بدك روحي لحالك، خلي الأولاد هون بلا ما يصير مثل المرة الماضية. بس لوكيشيا كانت مصرة انها تاخدهن، وامها خافت انها تجبرها تخليهن لانه اذا مات كنوة بدون ما يشوفهن رح تضل تلومها كل عمرها. حكت لوكيشيا مع تيريزا واتفقوا انه يجي شخص من اقرباء تيريزا اسمه ايفن ياخد لوكيشيا على المشفى. بعد كم ساعة اجا ايفن وطلعت معه لوكيشيا واطفالها ال3 واخدهن على المشفى بمدينة سبوكن. ولما وصلوا كانت تيريزا عم تنتظرهن هنيك. قالت تيريزا للوكيشيا لازم ننزل أنا وياكي بس بالأول ونخلي الأطفال مع آيفن بالسيارة لأنه في كتير زحمة فوق وما رح تقدري تنزليهم معك مباشرة لأنه الأطباء ما رح يسمحوا لنا ندخل معنا أطفال صغار. قالت لها طيب بس رح ننزل معي بنتي الكبيرة. قالت لها تيريزا طيب مثل ما بدك. دخلت لوكيشيا وبنتها مع تيريزا على المشفى، وبهالوقت كان الشيء الوحيد اللي شاغل بال لوكيشيا هو كنوة. كانت متحمسة لأنها أخيرا رح تشوفه. صح رح تشوفه وهو عم يموت، بس المهم إنها رح تشوفه. لما وصلوا عند باب المصعد قالت تيريزا للوكيشيا أنا تعبانة وماني قدرانة أطلع، قبل شوي كنت فوق وأعصابي تعبت لما شفت وضع كنوة. اطلعي أنتي على الطابق الثالث شوفي، بتلاقي أمه قاعدة على كراسي الانتظار قدام غرفته، ورح نقعد ننتظرك هون أنا وبنتك. بدون ما تفكر طلعت لوكيشيا لفوق وصارت تدور على أم كنوة. دورت بكل زوايا الدور الثالث وما كانت تلاقيها. بعد حوالي نص ساعة من البحث فقدت الأمل ونزلت لعند تيريزا. بمجرد ما فتح باب المصعد انصاقت لوكيشيا. المفروض تيريزا والبنت عم ينتظروها هون، وين راحوا؟ صارت تدور عليهم بس ما قدرت تلاقي لهم أي أثر، والصدمة الأكبر كانت لما طلعت لبرا وما لقيت السيارة.
اتصلت بتيريزا وتيريزا ما ردت عليها. بهاي اللحظة بس اكتشفت لوكيشيا حجم المصيبة اللي وقعت حالها فيها، وللأسف كان الاكتشاف كتير متأخر. الموضوع واضح وما في له تفسيرين، أطفال لوكيشيا الثلاثة انخطفوا. خصوصا انه هالمرة تيريزا ما كانت مخلية شي مع لوكيشيا. المرة الماضية كانت مخلية معها السيارة مشان تطمن، بس هالمرة ما في شي. جنت لوكيشيا وصارت تبكي، كانت حاسة انها ما عاد تشوف اولادها مرة تانية. اتصلت بأمها وخبرتها شو صار. قالت لها أمها اتصلي بالشرطة بسرعة. بس الغريب انه لوكيشيا ما اتصلت بالشرطة. تخيلوا كل اللي صار، وكانت لساتها متوقعة انه تيريزا ممكن ترجع لها الأولاد. بقيت لوكيشيا قاعدة بالمشفى عم تنتظر انه تيريزا ترد عليها. ما بقيت دقيقة ولا دقيقتين، بقيت ساعات طويلة عم تنتظر وما اتصلت بالشرطة. آخر شي حوالي الساعة 2:30 بالليل اتصلت فيها أمها. قالت لها الشرطة اجوا لعنا على البيت وبدهم يحكوا معك. شو بدهم الشرطة؟ معقول يكونوا عرفوا باللي صار؟ بس كيف عرفوا؟ ما حدا خبرهم. قالوا لها الشرطة لقينا بناتك التنتين وهن بخير وسلامة وموجودين هلأ عند خدمات حماية الأطفال. قالت لهم وابني؟ قالوا لها ابنك ما لقينا وهو غالبا مخطوف. كيف الشرطة وصلوا للبنتين؟ بالحقيقة آيفن اللي هو على الأساس قريب تيريزا طلع مو قريبها، هو شخص تعرفت عليه تيريزا أونلاين وأقنعته أنه يوصل لوكيشيا للمشفى. ولما طلعت تيريزا من المشفى هي وبنت لوكيشيا، قالت لآيفن ياخدها على مكان بنفس المدينة على أساس أنه بيتها هنيك وبدها تجيب منه شوية أغراض. ولما وصلت نزلت معها الطفل وخلت البنتين معه بالسيارة. قعد ينتظرها لوقت طويل وما كانت تجي، لهيك خبر الشرطة ودلهم على عنوان بيت لوكيشيا. يعني آيفن اللي ما له علاقة بالموضوع اتصل بالشرطة، ولوكيشيا أم الأولاد ما اتصلت. ارتاحت لوكيشيا لما عرفت إنه بناتها رح يرجعوا لها، بس بنفس الوقت كانت خايفة على ابنها كيان. أخدوها الشرطة ليحققوا معها. بالبداية ما صدقوا شي من الكلام اللي قالت لهم إياه، وفعلا معهم حق ما يصدقوا. كيف أم بتتصل لتبلغ عن خطف سيدة لابنها وبعد 1.5 شهر بينخطفوا أطفالها الثلاثة من نفس السيدة وما بتبلغ؟ كانوا المحققين شاكين إنه لوكيشيا إلها علاقة بالموضوع، إنها تكون باعت الطفل مثلا. سألوها بالتحقيق دفعت لك فلوس مقابل الأطفال؟ قالت لهم لا. ليش خليتي أطفالك مع نفس السيدة اللي بلغتي عنها المرة الماضية؟ قالت لهم لأني مغفلة. إمتى أول مرة تقابلتي مع كنوة؟ لسه ما تقابلت معه. طيب حكيتي معه؟ سمعتي صوته؟ لا ما حكيت معه، دردشة كتابية بس. طيب تقابلتي مع أمه أو حكيتي معها؟ قالت لهم لا. بعد هالأسئلة استنتجوا المحققين إنه لوكيشيا فعلا ضحية، وإنه الموضوع هو مخطط من تيريزا لخطف الطفل. يعني ما في لا كنوة ولا أم كنوة، تيريزا هي اللي كانت تحكي مع لوكيشيا من حسابات وهمية. قالت لهم لوكيشيا أنا ما خطر لي أبدا إنهم مو موجودين بالحقيقة، ولو خطر لي ولو 1% مستحيل كنت أجي لهون وجيب ولادي معي. أخذوا المحققين رقم تيريزا من لوكيشيا، اتصلوا فيها ما ردت، لهيك بعتوا لها رسالة صوتية. سألوها عن الطفل وقالوا لها إنها متهمة بقضية اختطاف. حاولت تيريزا تعمل ذكية على الشرطة وبعتت رسالة من موبايلها نفسه بس تحت اسم جديد على أساس إنها أخت كنوة. قالت لهم أمي رح ترجع الطفل لعند لوكيشيا على المشفى. سألوها أنتي وين؟ قالت لهم أنا بفندق، وعطتهم اسم الفندق ورقم الغرفة. راحوا بسرعة لهنيك بس ما لقوها. طالما تيريزا عم تحاول تخدع الشرطة فكان واضح إنهم ما حيلاقوا الطفل بهالبساطة. بس اللي صار عكس هيك تماما. شو صار؟ بعد كم ساعة اتصل رقم غريب على موبايل واحد من المحققين. مباشرة رد. قالت له مرحبا أنا تيريزا، الشي اللي صار هو مجرد سوء تفاهم كبير. قالها المحقق وين أنتي؟ قالت له أنا بالمشفى عم انتظر لوكيشيا لحتى تجي تاخد ابنها. حاول المحقق يطول المكالمة مع تيريزا لأطول وقت ممكن، وبعتوا لعندها عدة عناصر لحتى يجيبوها قبل ما تغير رأيها وتهرب. كانوا خايفين إنها تكون عم تعمل فيهم خدعة تانية أو إنها تكون مو جايبة الطفل معها. بس لحسن الحظ لقوها بالمشفى وكان كيان معها، وكان واضح إنه مو متعرض لأي أذى. رجع كيان لأمه أخيرا
وإن شاء الله تكون فهمت الدرس هالمرة. طيب ليش هيك عملت تيريزا؟ بالتحقيقات معها تبين إنه تيريزا مجرد اسم وهمي، واسمها الحقيقي هو فيرن ليتل كاف. رفضت تقول السبب اللي خلاها تعمل كل هالمخطط مشان تخطف كيان، بس اكتشفوا المحققين بعدين إنه كان عندها ولد ومات، وهالشي أثر عليها نفسيا، وكانت عم تحاول تدور على طفل بداله لتربيه بأي طريقة. بالنهاية انحكم على فيرن ليتل كاف أو تيريزا بالسجن لمدة 6 شهور. بتقول لوكيشيا: حسيت اني قصرت بحق أولادي وبحق نفسي. كان الموضوع كتير صعب لما اكتشفت اني مغفلة، لدرجة اني وثقت بشخص وحبيته بدون ما يكون موجود اصلا. الثقة الزايدة بالناس بالحياة الواقعية تعتبر خطأ، فكيف بالعالم الافتراضي؟ هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة. سلام.